Bonjour، تاعو معي على vlog my birthday. هون كنا طالعين انا وحمود وروني لحتى نبلش تزيين. شوفوا لي الجمال، الساعة 6:30 الصبح. قطعنا جبنا نسكافيه لحتى نشرب قهوة ونسكافيه، ووصلنا على ال location. روني مبسوطة ومكيفة لأنه بدها تطلع إبداع اليوم. وهيدا المكان شوفوا لي ما شاء الله ما شاء الله. هون خلصنا تزيين البار تبع الأكل، وروني مبسوطة وأنا مبسوطة لأنه ما شاء الله عليه عمل شي بجنن، وحمود عامل حاله عم يساعدنا وهو عم يعمل شي. هون روني بلشت تنفخ البولين لحتى نبلش تزيين، فعملنا شوي break لحتى ناكل لأنه جعنا، وكانت أحلى لحظة عند حمود لحظة الأكل. قعدنا أكلنا شوي ورجعنا كملنا تزيين. كمان كالعادة حمود عامل حاله عم يساعدنا وهو عم يعمل شي، وأنا كذلك الأمر. طلع كل شي من راس روني. هون كنا بعدنا عم نحط البوالين فوق بعض، ما كنا عم نلعب، روني عم تحط البوالين فوق بعض. هون حمود ما انتبه للكاميرا لبعد نص ساعة وقال لي شوفي، ما بعرف شو كان عم بيقول. رجعوا علقوا معه بوالين الغاز فوق وضل ساعة لحتى نزلهم لحتى يرجع يحطهم. خلصت ال make up وضلينا ماشيين، بس طلعنا شوفولي هالمنظر، شوفوا شو طلعوا حلوين كتير. طلع حلو التزيين والمكان، وقتها اجى العشاء كمان ما شاء الله. ليكو ليكو فينا نرجع نعيد اليوم. وهي بلا عم تتغندر وعاملة حالها مش شايفة حدا. وصل الكيك. انا مرة هاي السنة كله هيك يكون بوردو احمر، كتير حب هاللونين. وهي حمود وبودي ما بعرف شو كانوا عم يعملوا. وهاي العجقة اللي صارت بعد ما الكل راح. وبس كان نهار كتير طويل. Bye.